اليوم عندنا oven، فرن من شركة الكتا. هذا الفرن حجمه 60 لتر، بصينية واحدة وبي ست اختيارات لضخ الحرارة داخله، اما من الاعلى والاسفل والجوانب، او كلتا يعني حالتين، سواء الاعلى والاسفل او والجوانب. اضافة الى انه درجة الحرارة ب 60 او 250 درجة، والمؤقت مالته يوصل الى 60 دقيقة. هذا ال oven سعره 110,000 وبي ضمان لمدة سنة كاملة، وأيضا وياه هدية عبارة عن بايركس فرنسي أصلي سعره 35,000، لكن هو هدية مع ال oven.